سلام البنات، اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم جيت عندي هنايا وصفه تاع حلويات مخبز تقليدي هذاك تاع العجين تاع الفرينة. واش عندي؟ عندي 250 غرام زبدة، عندي 4 حبات بيض، عندي 4 حبات بيض، زوز زوز 4 زوز صفار وزوز بيضات كاملين. هنحط هنا الزبدة، عندي هنايا 250 غرام زبدة حرارة الغرفة. نخدمو هنا بالليمون، مبشور الليمون وعصير الليمون، وراح نديرو بنكهات. يعني هنايا حطينا الزبدة، عندنا 5 مغارف سكر ناعم. عندي هنايا البيض صفار زوز وزوز حبات كاملين. هذو مغارف السكر، سكر ناعم، 5 مغارف سكر ناعم. نخلطو بال pétrin هنايا ولا نخلطو بال fouet. يعني عندي مبشور الليمون وال vanille، عندي مبشور الليمون وال vanille، عندي نصف كأس زيت، اقل من نص شوية، يعني ماهوش نصف، اقل من النصف زيت. راح نخلط هاد المكونات كاملين، نخلطهم بال batteur. عندي هنايا عندي علبة شامية هنايا، وإلا عندك 100 غرام لوز، أنا نفضل ندير يعني 100 غرام لوز نكهت بها، يعني قاعد هو يعني باللوز، قلت انا نكه بنة اللوز كأنه يعني. ولا كان عندك علبة شامية ديري شامية، ما ديريهاش كاملة، ديري منها واحد المغرفة هكا فتيها شامية فقط، راح تزيدو ذوق هايل هنايا. ونحطو 100 غرام، نحطو 100 غرام لوز بودرة مرحي. نزيد نخلط هاد المكونات هنا مليح. هنا المكونات هادو كل السائلة دخلت مع بعضها، وانا راح نقسمهم يعني باش نعاود نحط النكهات. لكن انا غلطت، normalement نزيد هنا ساشيات خميرة الحلوى، زوز ساشيات نتاع خميرة حلوى، ومن بعد نقسم. mais معليش انا عاودت رجعت الخليط وضفت الخميرة ومن بعد قسمت الخليط. يعني باش ندير لاغون والاذواق، يعني نقول اللي راح نخلطها بال flan تاع الفراوله ندير لها flan ونعاود نخلطها، واللي راح ندير لها ولا عاودتي عاد ديريهم ذوق واحد flan، خلطي خليط واحد وخلاص. هاي ديك هنا هاك رجعت يعني الخليط كي غلطت، ونعاود نضيف الخميره، ومن بعد باش نعاود نقسمهم ونضيف كل واحد الفلون اللي راح نديره له. يعني. نضيف اكياس الخميره في زوز، هذا الكيس الاول، ومن بعد نعاود نقسم. وكل ذوق، اللي لا عندك ال flan ديري ال flan، لا عندك la ronde ديري la ronde، اللي عندك كي تقسمي الاذواق. نخلط انا هذا الخليط مليح، تدخل الخميره. زدت القارص، زدت الليمون هنا. احيانا ننسو، يعني نكونو نخدمو يكون عقلنا مش حاضر معانا. هذا اللي هنايا راح ندير له choco، يعني قسمت هنا راح ندير choco بذوق choco، زوز مغارف choco، نخلط مليح كذلك عاود نرجع ال batteur ونخلط مليح ذوق الشوكولاتة. ديري ال choco ولا ديري كاكاو اللي عندك، يعني هنا انا درتو بذوق ال choco. هذا الخليط الاول راح نخلطو. وهذا الثاني هنا راح نديرو فراولة، راح نخلطو كذلك. من بعد نضيف الفرينة لكل هذا ذوق فراولة. والثالث راح نديرو pistache، يعني راح نعاود نخلط يعني باش يذوب ليا ال flan هنا مليح مع الخليط مازال تاع زبدة ومكونات السائلة. هاي لك ثلاث الاذواق هنا، pistache و flan و chocolat. هنا نتاع الشوكولا راح نضيف له الفرينة واللم، نخليها العجين طري، يعني ما نقصحوهش، نخلوها العجينة طرية. الثاني تاع الفراوله والثالث تاع الفراز. عندنا هاد الصينية تاع les moules تحديد نتاع ال four، يعني قلت على هنا عندي ليه مرة ال moule هذا سيت فيه المخبز هنا قلوب، الشكل قلوب، وجاني روعه، يعني جاني روعه، جاني قنفل، جاني الحبة كبيرة، يعني كيما مخبز. هاي لك راح ندير فيه تاع الشوكولا هنا، ونفتح العجينة بصبعيه، ومن بعد نعدل بالكف نتاعي باش ما يبقوش الماير. هاي ليك هنا راح نحط غير الكف نتاعي باش نسطح هذا الشكل هذا. راح ندخلها الكوشة راهي سخونة على 180. هاي ليك هنا خرجته وتنحليه بسهولة، دهنت ال moule بالزيت تنحليه بسهولة، خليه يبرد شوية. ونحيت الحبات، يعني جتني الحبة ما شاء الله قنفل، حبه كبيرة. راح نحيهم من هنايا، هامليك الحبات يعني ما لصقش. نعاود ندهنو ونمسحو ب papier serviette، ندهنو كذلك وندخل العجين الاخر. شوفي هنا الحبة تاعو gonfle، عجبتني بزاف الحبة تاع كبيرة، حجم كبير، mais هذا هو المخبز نعرفو يجي حجم تاعو كبير و gonfle. انا عطاني حتى الشكل gonfle هذا ال moule. هاي les glaçages chocolat، راني محضرة فيديو قبل فيديوهات الفوق، راح نحط الرابط تاعو تاع glaçage chocolat، لانه glaçage chocolat يدي الوقت بزاف. هاي ديك الطليه نتاعو هايلة. راح نحطهم هنا، خليهم يقطروا. جينا هنا ال glaçage تاع الالوان هذوك الزوز تاع الفراوله ونتاع ال pistache، حنخلط خليط واحد انا هنا ونقسمه. عندي هنايا كاس عصير ليمون، وعندي كاس مزهر، وعندي كاس حليب، كاس حليب وكاس مزهر وكاس عصير ليمون وكاس زيت صغار، كاس. قسمت الخليط هنا، خلطتهم كل مرة واحدة، ومن بعد قسمت الخليط هذا اللون تاع هاك خليط واحد، وهنا قسمته واحد راح ندير له pistache واخر نديرو fraise. لاغون هنايا fraise والثانية pistache. هاوليك اذا جاك شوي ناقص زيدي شوية لاغون هكذا، ما تزيديش بزاف. هاوليك هذا هو اللون اللي نحوس عليه. هنا راح نعاود نطلي كذلك الحبات، انا طليتهم وخليتهم نشفوا، ما درتش ال brillant. تحبي ديري الملمع ديري. هامليك هنا تاع الشيكولا زينهم ولدي بالفراشات هذوك، ما درناش الملمع يعني خليناهم glaçage يبريي وخلاص. وحطوا لي des فراشات هادو، حطهم كل وليدي هاد الفراشات في الجنب، والرابط راح نحطو. glaçage chocolat رائع وساهل كذلك ويجي lisse روعة. هامليك الشكل تاعهم هنا. شكل رائع، الالوان هايلة، ان شاء الله ينالوا اعجابكم. راح نعطيك واحد الفكرة هنا ان شاء الله هاد تعجبكم. كي تولي رايحة طيبي تغلي تشرشمي البيض في الماء، حطي معاه شوي ملح باش القشرة ما تلصقلكش. على بالنا بلي القشرة كي تلصق في البيض بالدراع ما يتقشر لك. هاد l'astuce هايلة، حطي معاه شوي ملح وغلي البيض تاعك، شرشمي البيض. ان شاء الله تعجبكم الحلوة، وان شاء الله نلقى.